اذا اخواني، تحياتي لكم، السلام عليكم. اذا عندنا مواضيع مختلفة اليوم، قصيرة جدا، غادي نعطيو des notes. اول موضوع هو الموضوع ديال الستاتي الصغير. هاد الستاتي الصغير شي واحد كتب لي في العنوان اليوم ديال شي فيديو قضى على الستاتي الكبير. اول شيء يا اخي الستاتي الصغير، اولا بعدا حنا ما تنعرفوش، ثانيا ما عندك لا تاريخ لا حتى شي حاجة، ثالثا واخد السمية ديال واحد الفنان كبير، رابعا هذاك اللي في الفيديو مسميك في القناة ديالو مسميك فنان، انت ما يمكنش تكون فنان. اولا ما عندك لا تاريخ لا قطعه موسيقية لا صوت انه نجذبوا ليه اصلا يعني، ولا عزف ولا شيء يعني. كاينين الناس يعني معلمين بزاف، هذا لا يقلل من شأن هذا الستاتي الصغير ولا هادي، ولكن هو كإنسان هو شاد ديك الآلة ولا تيغني ولا داكشي، هو كخصو يحترم راسو يعني. لا هو ولا أي إنسان يحطه في اليوتيوب أو أي قناة أخرى ويقول هذا الستاتي الصغير يا تيدير هذيك الستاتي الكبير. هاد التحديات وهاد العناوين ديال البسالة اللي كتحاولوا أنكم تجيبوا les vues بهم وتبروا على راسكم وداكشي، لا، ما تيكونش في كذوب، ما تيكونش على إنسان قدم بزاف للوطن ديالو، فهمتي؟ هاد الستاتي عبد العزيز هذا راه تاريخ وقطع موسيقية وفنان ومهرجانات وحفلات وكل شيء وكلام وعزف رائع وكل شيء. تجي نتايا باقي نتايا تا سميتو باقي صغير مع راسك، ماشي تا باقي صغير، حنا يعني ممكن تكون صغير، اصغر واحد في العالم ونجم انت يعني، لكن انت لا، نعم صغير لكن ماشي نجم يعني. انت تتحاول تمجد راسك او تعطي واحد الصورة ديال النجومية واللي حواليك من نهار مشيتي لدوزام وجلستي حدا ستاتي وانت مفرعين راسنا بحال هو راه شي حاجة وهو راه لا شيء. OK، الناس راه معلمين، سير شوف الناس المعلمين اش كيديروا يعني وما تيهضروش بهاد الواقع هذا يعني. كاينين ناس واعرين بزاف واللي نجوم راه باينين، راه عندنا الناس اللي معلمين باينين وواضحين وداكشي، فهمتوا؟ اما باش يجي واحد الدري باقي ما عندوش عطاء، فهمتي، ونبداو نقولوا ديك الكلام، لا، خص شوية ديال الاحترام، ماشي يخرج بحال دابا، ماشي يخرج بحال واحد ما عرفتش يدير هذاك الشيء ديال العفن والراب وداك الشيء، يهضر على نعمان الحلو السيد اللي عطاه التاريخ ديالنا الشيء الكثير، ويخرج ليا عاود هذا الستاتي الصغير بدا يهضر لي على الستاتي الكبير هذاك الشيء. شوية ديال الاحترام، شوية ديال الستاتي. حنا راه مستمعين وفنانه وتنعرفوا الشيء اللي طالع من الشيء اللي هابط يعني، بدون نقاش بدون فهمتوا؟ امور واضحة يعني. و هذا هو الموضوع ديالنا الاول يعني. ما تعطيوش، هو اصلا ما عندك ما يمكنش تعطي الشان لهذا الستاتي الصغير ولا، لان لا العزف ديالو ولا الغناء ديالو ولا القطع الموسيقية ما عندوش، ولا هو ما تيغنيش يعني شي حاجة رائعة، او ما تيغنيش رائع هو يعني، او تيعزف رائع يعني. كنتي شي حاجة غادي نذكروك، سمعناها لك وتنسمعوا الناس. ثاني حاجة اللي غادي نتكلم عليها اليوم هي الرابور اللي سميتو ديزيدروس. هاد ديزيدروس يا اخي انت سير حسن هذيك الشكاكه اللي فوق من راسك يا اخي. ديزيدروس كيفاش ديزيدروس؟ واش انت تتجي كتكلم لنا على واحد المعلمة مغربية؟ ثانيا احنا ولينا باقي تنهضروا على قلة الاحترام، تتهضر لنا على انت تدير واحد النوع من الخبيط ب l'ordinateur وكلام تتخرجوا من فمك. مول الحانوت ممكن يهضر في فمو، واي واحد عنده ordinateur يخدم داكشي اللي تدير، ال beat وال style وداك الزمر كله يعني. كون بغينا نحن كفنانين ان ندوزو لداك البساله وداك الشلاضه بالزربه ونديرو بحال اللي دار مسلم ولا نديرو بحال اللي دار البيك داكشي يعني، داكشي تيموت عيان ناقص والو، المعيور وتخسر الهضرة وغير التخربيق في الزربيق وصافي كلاشينين كلاشيك. لكن باش تبداو تمسو يعني، حنا عندنا des piliers قلال في المغرب يعني، ما عندناش ناس كتار يعني، عندنا ناس باينين، ما كاينينش بزاف فنانين كبار ديال بصح، فهمتي؟ تجي انت تبدا تحل فمك، انت لا شيء. يعني انا تنظن حتى يعني ما خصهم لا يتوشحوا لا يتوسموا هذا النوع من الفن. يعني هذا الفن يعني غارق عليه الايام، يعني ما بقاش ماشي تاكل عليه الدير وشارب. يعني كان في التسعينات، الثمانينات، تخربيق وهذه وهذه وهذه، ما فيه لا آلة موسيقية، ما فيه لا فن، ما فيه لا les notes، ما فيه حتى شي حاجة، مجرد كلام يبتلع وتتزرب وتتقل سميتو. الراب ليس فن، وهذا السيد هذا خصو يحترم السي نعمان الحلو، لان اصلا الدولة ما احترماه، كيفاش تجي انت ما تحترموش؟ يعني ثالث مواضيعنا هو هادشي ديال الخيانة الزوجية وهاد الكوارث اللي خارجين لنا في الفيسبوك وفي التيك توك وفي سميتو. يعني لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. يعني أصبحتم تعيشون مع الوحوش ومع الظلم ومع الفساد ومع القهر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والله لا تبكي الأنفس والعقول من ما يجري يعني في هذه البلد السعيدة. يعني لا رحمة ولا شفقة ولا هم يحزنون. اللي تغتصب، اللي تختطف، اللي يشموا على الغبرة فوق اللحم ديالها، اللي تيتعداو عليها، اللي تيخطفوها، اللي يعني اللي تتخون مرتو، مرة تيخون راجلها. يعني الى اين تذهبون؟ وراه شي تيجي في شي، الراب راه تيجي في الهضره، داك اللي تيقول لك هو احسن من ستاتي ولا قالوا ليه هو، راه تيجي في الهضره، تيجي في الظلم، تيجي في كل شيء، لان بنادم تيتبلى وتيكذب وتيخربق ودير العشوائية في كل الميادين. الحمد لله ولا حول ولا قوة الا بالله. تحياتي لكم من عند الفنان كريم المغربي، ولا حياة لمن تنادي.